السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا من جديد في الدرس الخامس من كورس السوشيال ميديا. هنكمل النهاردة التصميمات اللي كنا بدأناها قبل كده لمواقع التواصل الاجتماعي، والنهاردة إن شاء الله هيكون كمان تصميم من تصميمات السوشيال ميديا. واللي يهمنا في التصميم ده مش التصميم في حد ذاته، بل اللي هو هنتعلمه من التصميم. هنتعلم حاجة مهمة قوي في التصميم ده، ألا وهي المنظور. زي ما انتوا شايفين التصميم اللي قدامنا ده هو 3D، يعني ثلاثي الأبعاد. في التصميم ده بنهتم قوي ولازم نركز قوي في موضوع المنظور، والمنظور ازاي هنرتب العناصر على المنظور. عشان كده الدرس ده اللي أهم من التصميم نفسه هو الحاجة اللي هنتعلمها من التصميم، حاجة انتوا طلبتوها مني كتير، وكل مرة إن شاء الله هنتعلم في كل درس حاجة جديدة عن المنظور. والنهاردة إن شاء الله هنتعلم حاجة مختلفة من دروس المنظور، وهنتعلم إزاي نوزع العناصر بالشكل ده. طيب، في الأول خالص طبعا احنا قلنا ان هو تصميم لموقع تواصل اجتماعي، فهنسأل العميل هو الايه، فهيقول لنا مثلا ان التصميم ده للفيسبوك. خلاص، هو عايزه التصميم للفيسبوك، واحنا عارفين ان الفيسبوك دايما يميل للتصميمات المربعة، وطبعا في مقاسات تانية ليه، بس احنا النهاردة هنستخدم المقاس المربع. خلاص، طبعا راجعوا الدرس الاول هتلاقوا مقاسات الفيس والانستجرام وتويتر وسناب شات وبقية مواقع التواصل الاجتماعي. طيب دلوقتي دي اول نقطة عندنا، عرفنا ان التصميم ده للفيسبوك. تاني نقطة لازم نسأل العميل فيها نوع التصميم ده عبارة عن ايه. خلاص، او المنتج او الحاجة اللي احنا عايزين نعمل ليها advertising. هو عبارة عن شركة عقارات، الشركة دي بتقوم بعمل مدن. خلاص، يعني الشركة دي بتعمل على بناء مدن مثلا علشان أو كومباوندات للناس علشان تعيش فيها، فإحنا هنركز على الموضوع ده. واسم المدينة اسمها مدينة الأحلام. خلاص، دي طبعا حاجة افتراضية أنا افترضتها، ومدينة أنا عملتها عشان نتدرب عليها للموضوع اللي هنشتغل عليه النهاردة. طيب بعد كده هنروح أهم حاجة بقى، تالت حاجة اللي هي هدف التصميم. احنا التصميم ده العميل عايز يوصل بيه لإيه بالظبط، يعني ايه الفكرة اللي هو عايز يعرضها، ايه الحاجة اللي هو عايز يبينها. فهنقول أول حاجة هيقول لنا مثلا العميل اللي هو عايز يظهر أو يبين المدينة نفسها، شكل إن مدينة فيها بيوت وحياة متكاملة، ويبينها بشكل يكون حلو قوي وجذاب، ويخلي أو يشجع الشخص اللي بيشوف الإعلان إن هو يشتري من المكان ده، أو من يشتري لي بيت في المدينة دي. خلاص، طيب يبقى احنا عايزين نظهر المدينة بشكل حلو ونشجع الناس ان هم يشتروا منها. هنظهرها ازاي؟ عن طريق البيوت اللي احنا هنحطها في التصميم، عن طريق كمان الخضرة اللي احنا عملناها. هو عايز يبرز الخضرة، ان المكان فيه خضرة، اعشاب واشجار والحاجات دي وجناين، وكمان عايز يبين ان فيها اماكن ترفيه للاطفال اللي هي مثلا الالعاب او الملاهي اللي هي جوه المدينة. تمام، طبعا ده هو كلام العميل، هو عايز يبين الحاجات دي، فاحنا هنصمم بناء على كلام العميل. خلاص، طيب وطبعا الواننا اللوجو طبعا افتراضي احنا عملناه، بس الالوان هنشوف دلوقتي هنختارها ازاي. تاني حاجة بقى مهمة قوي، ان هو عايز يبين ان دي مدينة احلام، وان دي فرصة لأي حد ان هو يشتري في المدينة دي. ازاي عملنا ده؟ بالسحب اللي احنا عملناها بينت ان هي حاجة في الاحلام تخليك طاير كده في السماء. خلاص، وهنبين حتة ان هي مدينة ازاي، عن طريق زي ما قلنا ان احنا عملنا قطعة الارض اللي حطيناها دي على شكل 3D، وحطينا على قطعة الارض اللي هي دي اللي احنا عملناها القطعة دي، وهنحط على القطعة 3D هنحط عليها بقى بقية العناصر اللي احنا هنبين بيها ان دي مدينة، وان هي فيها بيوت
الحاجات اللي احنا حطيناها بقى، الأشجار والزرع والورد والملاهي بتاعت الأطفال والألعاب وهكذا. تمام. طيب، يبقى احنا كل الكلام ده لازم نبرزه في التصميم. لازم نختار خلفية ألوان تكون مايلة للخضرة مع سنة زرقان عشان تدينا إحساس بالأمان. طيب دلوقتي هنعمل ايه في التصميم اللي قدامنا ده؟ هنبين الحاجات دي ازاي. بصوا هنا هنلاحظ قطعة الأرض أهو حطيناها بشكل ثلاثي الأبعاد. عملنا كمان السحب حواليها عشان نبين إن دي مدينة حلوة ومدينة أحلام، وإن هي هتخليك مبسوط وهتحقق حلمك. البيوت اللي احنا حطيناها، الخضرة اللي عملناها والأشجار والورد، وكمان الألعاب والأطفال اللي حطيناهم في التصميم. كل الحاجات دي عشان نبين الفكرة. بصوا اهي الألعاب اللي احنا عاملينها. طيب عملنا كمان الكلمة هنبين ان هي فيها حلم، وحطينا اسم المدينة وحطينا اللوجو، وعملنا الخلفية من الأخضر والأزرق. الأخضر عشان نحسس بالطبيعة وجمالها، والأزرق عشان نحسس بالثقة والأمان للي عايز يشتري معانا. تمام. نروح بعد كده نعمل فايل ونيو. بما انه مقاس مربع هنختار مقاسات كبيرة في الأول، 3000 في 3000 بكسل، ريزوليوشن 300 RGB color create. طيب دلوقتي نبدأ الشغل. هنا في الشغل هنا هنلاحظ ايه؟ أول حاجة هنعمل الجريدينت. هنختار الألوان، مش مهم قيم أو أرقام فيها، بس هنمشي من ناحية الأزرق المخضر شوية، بيسموه اللون الأكوا بالشكل ده، وناخد أفتح درجة منه. هنروح الناحية التانية الأوباسيتي طبعا هنا 0، هنعليها 100%، ونختار برضو درجة الأزرق المخضر زي ما قلنا عشان ندي إحساس شعور بالثقة وشعور بالطبيعة والأمان والاسترخاء. يعني الألوان مهمة، وزي ما اتكلمنا في درس الألوان طبعا راديال والسكين عليه حاجة بسيطة. طبعا درس الألوان أسرار اختيار الألوان في التصميم، ياريت ترجعوا ليه عشان تفهموا نظرية الألوان وإزاي بنختار الألوان في أي تصميم. الأنجل 90 وأوكي. طيب هنعمل هنا قطعة الأرض. هنعمل إزاي هنا بقى الشغل بتاعنا اللي هو هيبدأ؟ هنعملها إزاي؟ اللي هي القطعة دي إزاي هنبدأ نشتغل عليها أو إزاي هنعملها؟ ركزوا معايا قوي في النقطة دي مهمة. هنعمل بالركتانجل الشكل طبعا Alt وشيفت عشان نحافظ على الأبعاد. نبدأ نلونها، نديها مثلا اللون الأسود. تمام. وبعد كده نكبرها شوية. اوكي. طيب طبعا عايزين نعمل لها روتيشن، بس قبل ما نعمل روتيشن هنجيب المسطرة بتاعتنا ونحطها في النص. طبعا لو مش ظاهر معاكم المسطرة هتضغطوا كنترول R فهتطلع لينا. هنلفها، نعمل روتيشن ليها ونحطها بالظبط هنا في الزاوية بتاعت الركتانجل، ونحاول ننزلها بالكنترول، ننزل لتحت. احنا ضاغطين على كنترول، نرفعها شوية. تمام كده احنا عملنا أول طبقة معانا اللي هي طبقة الظل. هنسحب، نعمل Alt ونسحب نسخة منها، أو بالكنترول G نعمل نسخة منها ونطلعها ونغير اللون بتاعها علشان نعرف نميزها من الطبقة اللي تحتها. نعملها مثلا باللون ده الجراي. تمام. وبعدين نعمل Alt ونسحب الطبقة الثالثة. جميل. ونغير لونها، نديها اللون الأبيض. طيب كده احنا عملنا كام طبقة؟ 3 طبقات، طبقة الظل وقطعة الأرض اللي هي قطعتين اللي فوق. طيب نحاول بس نظبط هنضغط على الاتنين اللي فوق ننزلهم شوية تحت. أيوة كده. طيب نروح لطبقة الركتانجل اللي فوق نرفعها شوية، حاجة بسيطة كده بقت مظبوطة معايا. نعمل كلير للجايد
علشان نعرف نشتغل ونشوف العناصر اللي قدامنا. الدرس ده مهم جدا فلازم تركزوا معايا. عايزين نقفل الحواف دي، هنقفلها ازاي؟ هنجيب اللي هي الايه الماركي تول، ماركي تول، تمام، دي أداة المربع اللي هي أداة التحديد. بنروح عند الزاوية هنا، همشي الخطوات ببطء شديد عشان تركزوا معايا، تمام، ونرسم كده مستطيل من هنا للزاوية التانية. وهنعمل طبعا نعمل لاير جديدة، نحطها في لاير جديدة. هنجيب الفرشة، هناخد من طبقة اللون الجراي وبالفرشة بتاعتنا ونروح نلونها بنفس اللون الجراي اللي تحت، تمام. هنعمل كنترول دي عشان نشيل التحديد وناخدها وننزلها ما بين الطبقة الأبيض والجراي عشان تقفل لنا، تبقى ما بينهم وتقفل لنا خالص اللي هي الحواف ما بينهم. كنترول دي عشان نشيل التحديد. خلاص، يبقى احنا كده قفلنا الجناب، بس عايزين نظبطها. هنروح نضغط عليها نحددها وبالكنترول نبدأ نسحب لحد ما نظبطها تكون الحواف مظبوطة معايا. طيب دلوقتي احنا خلصنا من النقطة دي. اللي فاضل بقى اللي احنا نعمله ان احنا نحط جواها اللي هي شكل التربة. هنعمل ده ازاي؟ هنروح نجيب اللي هي التربة بتاعتنا، خلاص، ونحطها. طبعا هتكون ما بين الطبقة الأبيض والجراي. نحطها كده، ننزلها طبعا، نرفعها فوق كمان المستطيل اللي عملناه ننزله تحت. والأفضل إن إحنا نعمل ميرج، ندمج الاتنين مع بعض، نحددهم ونعمل كنترول إي أو كليك يمين ونختار ميرج لاير، تمام. خلاص عملنا لهم ميرج بالكنترول إي. هنروح عن طبقة الأرض هنا عشان ندخلها جوه. إيه هنعمل إيه؟ كرييت كليبنج ماسك. شاطرين. طيب بعد كده خلاص احنا دخلناها جوه وعملناها والدنيا ظبطت معايا. عايزين نبين ان هنا يعني ان طبعا بتكون كل منطقة لونها مختلف. هنعمل ازاي ده؟ هنعمل في البرايتنس والكونتراست. طبعا في درس البرايتنس الإضاءة والكونتراست، يا ريت ترجعوا له. هنقلل البرايتنس ونعلي الكونتراست على الآخر. خلاص، يا ريت ترجعوا لدروس أسرار التصميم، فيها حاجات مهمة قوي هتخليكم تفهموا في الحاجات اللي بنشرحها. هناخد طبعا نضغط على الماسك بتاع البرايتنس وباللون الأسود نخفي التأثير اللي احنا عملناه عشان نعمل حافة حادة، لأن طبعا أكيد في منطقة بتكون منورة عن منطقة عشان نبين الأبعاد بتاع المربع أو القطعة اللي قدامنا. طيب اللي هي الريكتانجل اللي فوق ده، أهم حاجة نروح نجيب طبعا النجيلة اللي فوقيها ونحطها كده. تصميم جميل قوي ورايق وهتتعلموا منه حاجات جامدة قوي. يعني الهدف من التصميم مش شكل التصميم في حد ذاته بقدر المعلومات اللي احنا هنتعلمها. طبعا جبناها وحطيناها وهنعمل كرييت كليبنج ماسك. دخلت جوه ايه؟ الريكتانجل، تمام. هو ده اللي احنا عايزين نعمله. كده خلصنا تقريبا اهم جزء، يعني الاجزاء اللي هي الصعبة في التصميم. طيب دلوقتي لازم طبعا مش هتكون الحواف حادة بالشكل ده، يعني شكلها مش واقعي خالص، فلازم نعمل ليها لاير جديدة ونجيب فرش الجريس اسمها، هحطها لكم طبعا في صندوق الوصف مع ملفات العمل. هنجيب الفرشة دي رقم 25، هنصغرها اكتر كمان، نصغر حجم مناسب. ونيجي بقى نعمل عند الحواف ناخد طبعا بالألت درجة لونية من العشب المحيط بيها ونبدأ نعمل. ناخد هنا طبعا، ناخد دايما من العشب اللي احنا هنعمل عنده بالألت ونعمل كده بالشكل ده اهو. خلاص، ناخد دايما ألت من منطقة العشب اللي احنا هنحط العشب فيها عشان ما يبقاش اللون مختلف. خلاص، ونعملها بالشكل كده، تمام. هنا بقى عايزين نعمل واحدة، هنعمل لير جديدة عشان ننزلها تحت العشب ده ونعمل واحدة هنا عشان ما يكونش شكلها، لأن لونها مختلف أفتح، لأن هنا هيكون الإضاءة جاية من ورا فهيكون العشب هنا أفتح من المناطق البعيدة عن النور. طبعا لازم نعمل
اللي هو الظل. العشب تحتيه لازم يكون فيه ظل كده عشان يدينا عمق في التصميم أكتر، واقعية. هنروح عند طبقة اللي هي الجراوند أو التربة، وهنعمل لير فوقيها. خلاص، واللير دي هتكون مالتبلاي لأنه ظل طبعا لازم ياخد المالتبلاي. وبالفرشة باللون الأسود هنبدأ نرسم على اللير دي. نرجع طبعا لفرشة السوفت براش ونبدأ نقلل الفلو عشان ما يبقاش التأثير قوي، ونبدأ نعمل الظل بتاع العشب على السويل، التربة اللي تحتها. طيب نرجع نروح عند الريكتانجل الأبيض اللي احنا رسمناه ونعمل له ماسك عشان نمسح الحواف الحادة اللي ظاهرة من عند العشب هنا بالماسك باللون الأسود يخفي والأبيض يظهر. أنا بشرح من جديد حتى لحاجات انتوا عارفينها، بس عشان في ناس ممكن تكون جديدة معانا وما تعرفش الحاجات دي فيحسوا ان في حاجات هم مش فاهمينها، فانا دايما بكرر الاختصارات واي حاجة قديمة عملناها. طبعا يا ريت ترجعوا للدروس القديمة عشان تستفيدوا اكتر. طيب دلوقتي احنا خلاص خلصنا من النقطة دي، ايه اللي فاضل معانا؟ اللي فاضل ان احنا نحط البيوت. طيب توزيع البيوت هل هنوزعه بشكل عشوائي كده؟ لا طبعا مش هينفع ان احنا نوزع بطريقة عشوائية، يبقى لازم نعمل حاجة اسمها المنظور، البرسبكشن. هنا صورة ثلاثية الأبعاد يبقى ليها برسبكشن، ليها زوايا. برسبكشن ممكن يكون جاي من نقطة واحدة من هنا من النص وجاي من نقطة واحدة وكل حاجة طالعة منه، وممكن يكون البرسبكشن جاي من نقطتين. في المنظور اللي قدامنا ده البرسبكشن جاي من نقطتين اللي هي الزاوية دي والزاوية الناحية التانية. فاحنا هنرسم المنظور جاي من نقطتين، منظور النقطتين. خلاص يبقى احنا عندنا منظور من نقطة واحدة كل العناصر طالعة من نقطة، وفي منظور تاني من نقطتين. المنظور هنا جاي من نقطتين. هنعمله ازاي؟ هنروح عند اللي هي اللاين تول ونبدأ نرسم. هناخد منظورنا جاي من فين؟ من هنا. احنا عايزين نعمله نرسمه من على الحافة دي بتاعة قطعة الأرض ونشوف هتوصل معايا لفين. خلاص هتمشي معايا فين لحد ما توصل لللاين الوهمي اللي أنا رسمته. هتيجي هنا تمام. هروح أديها طبعا عشان يبان ما تكونش خط كده مش ظاهر معايا، أديها فل بلون أحمر مثلا وأديها ستروك بلون أحمر وأعلي الستروك شوية عشان نعرف نشوف. مهمة أوي خطوة البرسبكشن دي، المنظور اللي هو هنوزع عليه بقية العناصر، من غيره هيبقى التوزيع عشوائي. طبعا في كل درس هديكوا شكل جديد من أشكال المنظور. النهاردة خدنا منظور بنقطتين وبعد كده هناخد بنقطة وفي ب3 نقط وفي ب4، فهنتعلم في كل درس ازاي نوزع العناصر بطريقة سليمة مش بطريقة عشوائية. طيب رسمنا الخط الثاني الخط الثالث لحد ما نوصل لآخر، نعمل الخطوط لحد ما نوصل لآخر نقطة في الشكل. الشكل طبعا هسرع شوية الخطوة دي، انتوا اعملوها بقى على أقل من مهلكم. المهم ان الفكرة واضحة. نفس الطريقة الناحية التانية هرسمه كده، يبقى احنا عندنا خطوط جاية من نقطتين ومتقاطعة في قطعة الأرض. تمام، عملنا المنظور بتاعنا. هنروح لأول طبقة وننزل لآخر واحدة بالشيفت ونجمعهم كنترول جي ونعملهم في جروب واحد ونسميه بريسبكشن، عشان الطبقة دي بعد كده احنا مش هنحتاجها، بس احنا دلوقتي هنعملها علشان نعرف نوزع العناصر والبيوت تكون معمولة بطريقة صحيحة. تمام، احنا كده ظبطنا الدنيا عندنا وعملنا المنظور بتاعنا كده، قفلناه كده رجعناه. تمام، هنروح بقى نجيب العناصر اللي احنا هنبدأ نوزع عليها. اول عنصر اللي هو البيت اللي قدامنا ده هندخله جوه التصميم.
صغر شوية. مش الجهاز بيبقى بطيء مع التسجيل، ف يعني الدرس ده بصراحة تعبت جدا وأنا بسجله، كان الجهاز بيهنج معايا بس الحمد لله يعني طلع في النهاية. طبعا السور اللي قدامنا ده هو اللي هنظبط عليه المنظور بالكنترول، نخلي السور ماشي على الخط اللي هو ده. احنا هنظبط البرسبكشن بتاعنا على الخطوط اللي احنا عملناها. تمام. طيب احنا كده ماشي، نظبطه بالظبط على اللاين، ماشي بنفس الاتجاه والميلان بتاعه. كده اتظبط مظبوط تمام. طيب نرجعه شوية كده لورا او على جنب كده للناحية الشمال شوية. طيب كده ظبطنا منظورنا، نبدأ نظبطه من فوق شوية عشان ميبقاش شكل البيت يعني مش واقعي. نظبطه كمان من فوق بالكنترول وكده ظبط معانا. كده جاي البيت تقسيمته ماشية مع المنظور بتاعنا على اللاين مظبوطة، نحس ان في واقعية في تصميمنا. طيب ده اول بيت احنا حطيناه. طيب نيجي بقى نحط بقية البيوت. البيت التاني نصغره شوية، عايزين تركيز قوي في النقطة دي علشان لو ما تظبطش المنظور وحطينا الأشكال في المنظور بتاعنا مش هيبقى مظبوط. هنحطه على المنظور الخط ده. تمام، هو أصلا جاي على المنظور بالظبط، مش محتاج تظبيط خالص البيت ده يعني، جاي على المنظور بالظبط. نشوف أي خط لاين منهم عايزين نحطه عنده، اللاين ده أو ده على حسب ما احنا شايفين. طيب كده مظبوط على المنظور بالظبط وجاي على المنظور بتاعنا، تحس ان هو اصلا متركب على التصميم. طيب بعد كده البيت اللي بعده هنحطه ندخله جوه التصميم، نصغر شوية. هقرب لكم بس الشغل علشان تركزوا معايا ازاي بنعمل الموضوع ده. انا هنا بقى بالكنترول اهو هنظبطه على المنظور بتاعنا اللاين، سواء اللاين اللي ورا او اللي قدامه زي ما انتوا شايفين بالظبط يعني. بس اهم حاجة ايه عشان الوردة دي ما نغطيش عليها، فهنحاول ان احنا نرجع شوية. خلاص كده. شوفوا اي لاين انتوا حابين تحطوا عليه الشكل، مهم انه يبقى ماشي مع منظورنا بالظبط، متبقاش فيه حاجة مش مظبوطة. وبعدين نصلح البيت من فوق بعد ما نظبطه من تحت بالبرسبكشن بتاعنا، نبدأ نظبط من فوق، مفيش اي مشاكل عندي. كده ظبطنا تمام. تمام حلو قوي. تمام كده ظبطنا شكل البيت على المنظور، بقى الشكل طبيعي وواقعي، مفيش اي مشاكل في البيت ده. بس شوية نرجعه ناحية البيت اللي هو اخر واحد كده عشان ما يبقاش فيه فراغ ما بينهم. طيب كده الشكل بقى جميل وواقعي ومظبوط بالظبط. تمام. حتة الثري دي صعبة قوي في تظبيط منظورها، يعني لازم تكون مدروسة بالشعرة. كده احنا قفلنا المنظور عشان نشوف الشكل مظبوط، مظبوط جدا. نفتحه مرة تانية عشان نحط بقية العناصر. نشيل الجايد ده ونبدأ نرتب بقية العناصر بتاعتنا. هنحط العناصر الألعاب والأطفال والحاجات دي، أنا هعملها بشكل سريع. خلاص نجيب الطفلين اللي بيلعبوا ونحطهم هنا، ونجيب كمان اللي هي الراوند دي اللي بيلعبوا بيها. مش عارفة بيحبوها على ايه يعني، الواحد كان بيحس لما بيلعب بيها انه خلاص يعني مش قادر بيصدع بعديها. طيب
دلوقتي احنا ظبطنا فاضل الظل بتاعنا. الحاجات العناصر دي لازم يكون ليها ظل، لازم الحاجات الصغيرة دي نركز عليها. بس قبل ما نعمل الظل لازم نعرف مصدر الإضاءة بتاعتنا جاي منين. جاي من فوق عشان نقدر نشوف الظل بتاعنا رايح على فين. هنعمل مصدر الإضاءة دي ازاي؟ سهلة قوي. هنطلع لآخر لير ونعمل لير جديدة ونعملها بالسكرين لأن هي إضاءة. هنروح لفرشة من فرش السبوت لايت، أنا اديتها لكم قبل كده في الدرس الرابع. اللي ما حملش ملفات عمل الدرس الرابع يا ريت يرجع ليها هيلاقيها. وبالهيو اند ساتوريشن نعملها كولارايز ونلونها بلون اللي هو الازرق المخضر. قلل الاوباسيتي شويه. طيب الاضاءه كده جايه من فوق على البيوت. نروح نجيب طبقه الدست دي، الصوره دي هنحطها. وطبعا عشان نشيل الاسود ده هنعمل سكرين الخطوط الحافه، نروح عند ليفل ونزود السواد لان السكرين دايما بيشيل اللون الاسود عشان نشيل الحواف الحاده فيها. ونبدا بالورب نظبط الدست. هنعمل ليها ماسك ونمسح الأجزاء اللي تحت. طيب كده احنا ظبطنا الدنيا وبقت كويسة. فاضل عندنا الظل، نشوف الولدين اللي بيلعبوا دول فين ونعمل لير تحتيهم. دايما الظل بيكون تحت او طبعا هنا بقى هنعمل كنترول جي ليهم. هنشوف بس هي طبقة الولدين فين الأول. البوي، وعملنا طبعا كنترول جي ليهم. والطبقة اللي تحت هنسميها الشادو عشان ما نلخبطش. بس الطبقة اللي تحت اللي احنا عملناها طبعا احنا عملنا لهم كوبي كنترول جي سميناها طبقة الشادو. هنضغط عليها دبل كليك ونروح عند كولر اوفرلاي ونعملها باللون الاسود. هناخد الانكر بوينت وننزلها لتحت ونعمل روتيشن ليهم وفليب هوريزونتال علشان يبقى مظبوطة تمام عشان هي كده معكوسة. بالورب تول او بالكنترول نحاول نظبط الشكل بتاعنا. افضل الورب تول ونحاول نخلي الظل مظبوط تمام. بلورينج جاوزن بلور خدناها من فلتر ونقلل الاوباسيتي بتاعتها ونعمل لها ماسك وبالفرشة باللون الاسود. الفلو هنقلله ونحاول نمسح الزيادات او الاماكن البعيدة والحواف للظل ونخففه شوية. طيب فاضل عندنا اللي هي المكان الألعاب اللي الأطفال بتلعب فيها الزحلية أو المرجيحة أو الحاجات دي. طبعا هنقفل طبقة الدست عشان أعرف أحدد لأن أنا مش عارفة أحدد بسبب طبقة النور والدست. هقفل كمان طبقة النور. طبقة النور هقفلها لأن طبعا أي طبقة فوق بتقفل على الطبقة اللي تحتيها فأنا مش عارفة أحدد الطبقة دي فقفلتهم عشان أعرف أشتغل. هحددها أشوف مكانها فين. أعمل لير تحتيها بالمالتبلاي لأن هي طبقة ظل عشان تحصل ميرجنج بينها وبين الطبقة اللي تحتيها. وبالبرش أحاول باللون الأسود مقللة الفلو على قد ما أقدر 2 مثلا. أرسم الظل خلاص. ممكن أعلي شوية الفلو 5 وأرسم أي منطقة نعرف ان هي فيها ظل او نتخيل فيها ظل هنرسم. هنا شكل العيال وهم بيلعبوا برضو لازم يكون في ظل. هنقلل شوية الاوباسيتي بتاعتهم ونعمل كده بس شوية ظل كده عليهم عشان ميبقاش شكلهم حاد. نقلل الاوباسيتي نعمل لير جديدة مالتبلاي ونعمل كونتاكت شادو. طبعا اتكلمنا على الكونتاكت شادو ده كتير قوي في دروس اللي قبل كده. ونقلل كمان الاوباسيتي بتاعتها. الناحية التانية نفس الشكل لير جديدة تحتيها بالفرشة نعلي الفلو باللون الأسود ضغطة واحدة ونعمل أول طبقة. نعمل واحدة تانية لير جديدة مالتبلاي وبالفرشة ضغط عشان نعملها في النص ونحاول نظبطها نقلل الفلو بتاعنا. ده بنسميه الكونتاكت شادو الملاصق للجسم. كده احنا ظبطنا الظل بتاعنا. طبعا البيوت مفيش ظل جاي منها لأنه طبعا انتوا عارفين ان الإضاءة النور كله جاي عليها تمام فمفيش ظل منهم جاي. طيب
النور اصلا نازل عليه مباشرة. طيب دلوقتي عندنا الضج والبن، هنا المناطق الغامقة وهنا المناطق اللي بتكون منورة وهنا المنور. خلاص هنبدأ نعمل اللي هو مناطق الإضاءة ومناطق الضلمة عندنا. في الكيرف هعملها المرة دي، هعلل أعلى حاجة عندي وبعدين أعمل كنترول آي عشان أعكس الماسك وأشيل التأثير وأسمي الطبقة دي بالضج، وأعمل واحدة تانية. احنا طبعا خدنا طرق كتيرة للضج والبيرن، كل مرة أنا بنوع في الطريقة عشان نتعلم حاجة جديدة. وننزل للآخر نضممها على الآخر ونعمل كنترول آي عشان نعكس الماسك ونسميها بالبيرن. طيب هروح أجيب الفرشة بتاعتي، فرشة حبيبتي دي اللي من أول الشغل وإحنا تعبينها معانا. نروح على ماسك الضج وبالفرشة باللون الأبيض عشان أنا عايزة أظهر التأثير اللي أنا أخفيته بالماسك باللون الأسود. فأبدأ أقلل الفلو طبعا عشان ما يبقاش التأثير قوي، وأبدأ أعمل المناطق اللي النور جاي عليها زي ما قلت لكم، شرحت ووريتكم الأماكن النور. حلو قوي كده، هنا كل دي أماكن نور، وهنا برضو الألعاب دي هنا النور والأطفال، وهنا نص من اللعبة دي فيها إضاءة. هنا طبعا البيرن هروح عند البيرن وأغمق المناطق البعيدة، وهنا البيت السقف ده بيكون ضلمة شوية. حلو قوي، وقللنا الأوباسيتي ليهم هما الاتنين عشان ما يبقاش التأثير قوي. نرجع طبقة النور والضغط عشان نشوف الشغل بتاعنا مظبوط ولا لا. هقلل شوية اللايت عالي قوي. طيب كده احنا ظبطنا الدنيا وبدأنا نوصل للنهاية في التصميم بتاعنا. عند الضج بس عايزة أقلل شوية الأوباسيتي بتاعتها، والبيرن كمان نقلل الأوباسيتي بتاعتها. طيب نروح عند اللي هي أول ريكتانجل عملناه ونعمل له بلور، جاوزن بلور. طبعا لازم نحوله لسمارت اوبجكت لأنه ريكتانجل بيكون فيكتور، فهنحوله ونبدأ نعلي البلورنج فيها. طيب هنقلل الأوباسيتي بتاعته كده تمام زي الفل. هنا بس عايزين شوية نزود الإضاءة مكتومة هنا في المنطقة دي. نروح عند الضج بالفرشة عند الماسك نفسه، وباللون الأبيض نبدأ نفتح شوية كده. خلاص تمام، بالبيرن نغمق لما يبعد عن النور. طيب دلوقتي احنا خلصنا، نعمل لير جديدة وبالفرشة نعمل طبقة اللي هي الكلاود، السحب، نوزعها كده بشكل ناعم. نختار الفرشة اللي هي 494، نصغر ونكبر تمام، ونجيب فرشة ونقلل شوية الأوباسيتي، نعمل لير جديدة ونجيب الكلاود دي 786 ونحط واحدة بس. نجيب البيرد ونحطها في التصميم. يا سلام كده خلاص ظبطنا والدنيا بقت زي الفل. آخر حاجة اللوجو بقى. اللوجو بتاعنا أنا عملته، طبعا هو لوجو وهمي أنا عاملاه بس عشان الدرس والشرح وأنا سايبه لكم. طيب هنكتب الكلمة اصنع حلمك وعيشه في مدينة الأحلام، ونحط الويب سايت بتاعهم. هنعمل الكلام ده ازاي؟ الخط اللي احنا هنستخدمه مهم، نيو سانز Arabic استخدمنا لأنه خط رسمي وفي نفس الوقت مودرن، فاحنا عايزين خط من الخطوط الرسمية وكمان تكون مودرن وفيها شياكة كده. هنكتب الكلمة اصنع، أول كلمة
مهم أوي اختيار الخط يكون مناسب للتصميم. يبقى اصنع ونكبرها. خلاص، خط شيك في رسمية وفي نفس الوقت في شياكة. اصنع وبالالت ناخد نسخ منها على عدد الكلمات اللي احنا عايزين نعملها. اصنع حلمك ولوحديها وعيشه، وفي كلمة لوحديها واصنع مدينة الأحلام. وعدنا يا رب بمدينة الأحلام في الجنة إن شاء الله. المهم اصنع حلمك وعيشه. نشوف التوزيع بقى، نوزع، لازم مسطرتنا تكون موجودة والكلام متوزع بشكل مظبوط. هنلون حلمك بلون شوية أورنج، ناخده من التصميم طبعا من البيت اللي هو اللون من درجات الأورنج، ونحطها نوسطها في النص. تمام. نعمل الريكتانجل اللي تحت، بس طبعا لازم نحط مسطرتنا عشان نعمله بالظبط على قد الكلام بتاعنا. نعمل الريكتانجل نلونه بلون، هناخد لون من هنا من الورد اللي هو جوه التصميم. تمام، حلو قوي. نعملها راوندد شوية من هنا عشان تبان عاملة زي الايكونز كده، كأنه زرار يعني. ونحط الويب سايت بتاعهم. هم عايزين بس ويب سايت، مش عايزين اي ارقام ولا اي حاجة، فهو ده طلب العميل. هنحط www.dreamscity.com. تمام. طيب هنروح عند الريكتانجل، دبل كليك، ونبدأ نديها شوية تأثيرات دروب شادو، وهنعمل لها انر شادو كمان داخلي باللون الأورنج. أنا كنت عاملاه قبل كده فطلع معايا على طول. هنزود الديستنس بتاعته، الشوكينج نعليه شوية، والسايز بالطريقة دي. شوفوا انتوا اعملوه بالقيم اللي تريحكم. خلاص. الكلمة كمان هنعمل لها دروب شادو، بس هنبدأ نظبط شوية دروب شادو هنا لأنه عالي قوي. نقلل الديستنس بتاعته والسبريد والسايز. طيب في مدينة الأحلام هنا الكلمة دي كلها كمان هنعمل لها في الجروب نفسه اللي احنا حطيناها فيه. هنروح نعمل لها دروب شادو، طبعا احنا جمعناها في جروب واحد عشان نعرف نحركها، ونعمل لها كمان دروب شادو. نشيل الجايد بتاعنا خلاص مش عايزينه، خلصنا تصميمنا، وصلنا لتصميم احترافي، تصميم جميل، تصميم شيك، حطينا كل العناصر اللي طلبها مننا العميل، أظهرنا المدينة، بينا البيوت، بينا ان فيها اماكن للالعاب والرفاهيه. اخر حاجه بقى هنعمل كنترول الت اي شيفت عشان نعمل كاميرا رو فلتر. هنروح عند فلتر، كاميرا رو فلتر، عشان يدي حيويه شويه للتصميم، ما تكونش باهته كده. تمام. هنبدا هنا نزود الاخضر حاجه بسيطه، نزود الازرق، احنا عايزين نشتغل على الازرق والاخضر فهنزود الاثنين دول بس. خلاص، نزود بحذر شديد واحنا بنشتغل. اكسبوجر يعني خليه زي ما هو، والكونتراست هنعليه شوية. خلاص، ما نحاولش نزود ونعلي قوي الاكسبوجر، وكمان ممكن نقلله سنة. الهايلايت نعليه شوية. الاكسبوجر بيبقى التأثير بتاعه فاقع قوي فما بحبش اشتغل عليه، او بحب اشتغل على الهايلايت والشادو، يعني انه يفتح لي المناطق الفاتحة ويغمق لي المناطق الغامقة. لكن الاكسبوجر بيشتغل على كله، على المناطق الفاتحة والغامقة، فبيبوظ لي الشغل كله، فما بحبش اشتغل بيه قوي الا لو صوره غامقه قوي فبعمل بيها الاكسبوجر. وراجعوا درس الاضاءه عشان في معلومات مهمه عن الاكسبوجر. تمام. والفايبرنس علناه شويه. خلاص. دايما قيم قليله، ما تفرحوش قوي بالكاميرا رو فلتر وتدوسوا قوي، لان في كتير شغلكم بيجي تشبعه عالي قوي، مزعج للنظر، لان الشغل ما بين الكمبيوتر وما بين او اللابتوب وما بين الموبايل بيبقى مختلف تماما. كده احنا خلصنا تصميمنا. قبل الفلتر بعد الفلتر فرق رهيب، وفي نفس الوقت مش مزعج للعين. كده يكون تصميمنا خلص. اتمنى ان انتوا تطبقوا التصميم. هحط لكم ملفات العمل في صندوق الوصف. اتمنى ان انتوا تنزلوا تطبيقاتكم
في تعليقات بوست الدرس في جروب سارة ديزاينر، وإن انتوا تكونوا استفدتوا وتعلمتوا حاجة جديدة بالذات المنظور. وإن شاء الله في دروس كتير جاية عن المنظور، مش مجرد الدرس ده وبس. تابعوا معايا كورس السوشيال ميديا للآخر، هتلاقوا فيه كل اللي انتوا عايزينه وكل المعلومات اللي هتنفعكم في شغلكم بعد كده وهتوصلكم للاحترافية في التصميم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.